انا نديرها بالرقيقة، زوج سميد. كثر، ندير 4 سميد. ندير الخمارة. السكر. نديروها تنتفخ، خلو الخمارة تتفاعل. بعد تفاعل نطلعها شوية بالباتور، ندلكها شوية بالبرا، خلطتها شوية بالبرا. ايا دروك ندورو، انا نبغي السانوج في المطلوع، ندورو شوية سانوج وندورو الزيت. قد زوج مغارق كبار ولا، والملح على حسب الذوق. هيا ونبدو نزيدو في الفرينة باه يجي خفيف، نديرها بالبغا باه يجي شباب، يجي خفيف. ودروك نقعد نزيدو في الفرينة على حتى اللي تنشف شوية، ندلكوها. قسمتهم انا 3، ها هما 3 كويرات صغيرة، نديهم في السميد. ها. وقرصيهم وخليهم يخمروا. رقيها وخليها تطلع في غطاها. فوالا درناها، حمينا الطاجين ودرناها. انا زدت رققتها، ما نبغيش المطلوع عالي، نبغيها هكا رقيق، ما نبغيش فيه العجين بزاف من الداخل. فوالا هذه هي. فوالا نقلبوها. اللي وصل حتى لهنا يدير لي جام ويشترك في القناة. طيبوها فاني هكا من الحواشي باه تجي طايبة. فوالا. فوالا كي جا دوروه مع هذا البرد وكاع يجي شباب. نتمنى نكون فدتكم، ما تنسونيش بالاشتراك وجام. شكرا.